السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة ميمون بن إبراهيم للتعلم والمعرفة. كما شفتوا الفيديوهات السابقين ديال الرخام، التركاب ديال الرخام والحكام ديالو. دابا حنا بدينا كان في ال polissage ديالو من قبل، ودابا حنا كنكملو. كنا قلنا غادي نديرو la résine. الاغلبية ديال الناس ما كيعرفوش la résine. La résine هي هادي الايبوكسي العادي، هادي كدير 70 درهم 80 درهم، وكاين الايبوكسي المزيان راه كيدير 120 درهم حتى 200 درهم على حسب الجودة ديالو. حنا غنديرو غير العادي، غنسدو به غير التقابي ديال الرخام. هو كيكون شفاف، كتاخذ الكمية اللي غادي تكفيك على حسب المترويات اللي غادي تضرب، وكتزيد ليها المجفف ديالو. وتخلطو مزيان، وكنبدا نطبقوه على الرخام غير بشوية. يحتاج واحد الموس بحال هكذا، وكتبدا بدوك الحاشيات هما الاولين. حنا سيقناه مزيان، ما كاين لا رملة لا تراب لا حتى حاجة، بحيث دوك التقابيل اللي غيكونوا فيه خصك تغسلهم مزيان بواحد الشطابه اولا شي تكون حرشه مزيان، ما تبقاش ديك الغبرة التقابي ديال الرخام يتخوى مزيان، ما يبقى فيه والو، باش يعمر بهاد la résine ويكون كاين الماء. ها هو راه كيبان اللمعان ديالو. La résine كيعطيه واحد الوجه زوين. حتى الرخام اللي كيتباع عند موالين الرخام الا كان مريزيني كيكون غالي، كيكون زايد واحد 20 درهم في ال mètre carré، وإلا كان غير مضروب بالعادي راه كيكون ناقص شوية، ولكن راه كيكون باين عندهم تما. راه كتكون اللي فيه la résine كيكونوا مغطينو واحد الميكا رقيقه بحال السلوفان. التطبيق ديالو راه ساهل، هانتوما شفتو هنا. هادشي علاش حكيتو انا الحكات، جوج حكات بال zéro اولا بالواحد وبالجوج، باش ما ياخذش بزاف ديال la résine. العكس ديال الا كان ما محكوكش كياخذ la résine بزاف، كتكون واحد الرخامه طالعه وحده هابطة كياخذ la résine بزاف. الطريقة سهلة. والرخام ديال سيلفيا كما قلت لكم في الفيديوهات السابقة، الا بغيتي تقدا خصك تدي معاك شي معلم اللي كيكون كيعرف فيه، لانه هو صعيب شوية في العزلة ديالو. وحتى صراحة التجارة في المغرب ما غاداش في الطريق كتفرح. هذا راه كيبان لكم رخام، الاغلبية ديال الناس راه غادي يبان لهم رخام ما بيهش وعادي، ولكن هذا راه تقريبا اخر ما كاين في السوق. لان الا مشيتي تاخذ الرخام دي معاك شي معلم اللي يكون كيعرف وشي معلم ثقة، لان الرخام ديال سيلفيا فيه انواع بزاف، وإلا كانوا فيه واحد الحبات ديال الروز ان شاء الله غندير واحد الفيديو بوحدو على هادشي هذا. الا كانوا فيه واحد الحبات ديال الروز ولا واحد الضفار بحال الضفار ديال اليدين كيكون شوية ناقص بزاف، يكونوا فيه هاد les veines هاد العروق هادو، ولكن ما يكونوش عاوتاني محفرين بزاف. راه كاين خير الامور اوسطها. احنا حكيناه دابا الحكة الاولى بالواحد اولا حكو بال double zéro. الا شتي la résine باقا كتلصق، راه كتلصق الحجر كيتحرق، كتحك بالحرش اما ال double zéro اولا بالواحد، كل ما يبسات كتكون مزيان. اقل قليل باش تحك la résine خليها 15 يوم حتى تيبس مزيان. وهانتوما كتشوفوا واخا حكيتها راه باقي الرخام عاطي الوجه ديالو زوين. احنا ضربناها دابا بالواحد وعاودناها بالجوج، غادي نضربوها دابا بالربعة، يعني حكيناها بالثلاثين وعاودناها بالستين، احنا دابا غنحكوها مباشرة بالربعة. وهو الرخام راه كيبان باقي كيلمع، لأن la résine كتلعب واحد الدور كبير. حنا ركبنا البلينطا دابا دوزناها. لأن صافي ال polissage هو هذا، ال finition ديال الرخام هو هذا. البلينطا من الأفضل دوزها باش حتى إلا دوزتي ال cirage وكنتي كضرب ب la meule دوك القنات، تضرب بال fouletteur كدوز دوك البلينطات حتى هما معاك. دابا غادي نسيقوها مزيان، نحيدو منها التراب هذا. وهو راه كيبان مزيان باش غادي نضربوه بال cirage. كاين اللي كيضربوه بالملحه باش غادي نديرو ليه الملحه. كاين اللي كيدير ليه الملحة ديال الانجليز، ديك الملحة اما زرقاء واما بيضاء، وكتحط على ديك الماكينة الصغيره، كيدار لها واحد الموكيت ديالها خاص بها، وكتحك غير بالملحه. وكاين اللي كيحكها بالملحه العادية وكيولي يضربها بال cirage. وكاين produit ات طالعين شويه، زايدين شوية في الثمن، كل واحد على حسب القدرة الشرائية ديالو، كل واحد كنتعاملوا معاه على حسب القدرة ديالو. ورخام رخام راه عادي، ما غاديش تصرف عليه شي مصاريف كبيرة. الا كانوا دوك الرخام القاصح كيحتاج produit ات طالعين شوية، هذا رخام رطب شوية ماشي مشكل، ضربو غير بال cirage. احنا غادي نديرو ليه الملحة. الملحة ديال الحجر هي هذه، كتكون كبيرة، 3 د الحبات، واحد العمارة كدير 90 درهم. وكاينه وحده صغيرة كتكون مدورة، 3 مدورين بحال الحجر العادي ديال الحكان، كيديروا 80 درهم 3. الا بغيتي تاخذ غير هادوك، خذ غير هادوك اقتصاديين شوية. ملي كيكون الرخام محكوك مزيان وما فيهش الماج، راه كتبان لك الماكينة راسية، ما فيهاش ال vibreur، ما كتبقاش تحرك بزاف. ولكن الا حسيتي بها فشي بلاصة كطرطق، داك ال arbre ديالها كيطرطق، يعني راه كاين الحفاري، كاين الماج. صافي هنا ال finition كيكون ساهل. وان شاء الله الفيديو الاخر غادي نديرو ديال ال cirage بوحدو، باش يكونوا مراحل مجزئة كل وحده بوحدها. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو هذا، نتمنى نكون ما نسيتش شي حاجة. غادي نسيقوه مزيان، نحيدو منه هاد الملحة هادي باش غادي نديرو ليه ال cirage ان شاء الله. فكنتمنى يعجبكم هذا المحتوى هذا، وكنتمنى حتى نتوما تدعمونا ب les likes، شاركوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء، وشي تعليقات يكونوا زوينين. اللي باقي جديد يشترك في القناة، واللي استفد من القناة يشترك في القناة ويدير like للفيديو، وشي تعليقات يكونوا زوينين. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. والتشجيعات ديالكم راه كتدعمنا وكتطلعنا وكتجعلنا نزيدو فيديوهات اخرى ان شاء الله.